نقولش الزوجة تنجم elle ose تحرش، لا. لو كان ما الولد هذايا اصلا شمت وقراتو شافت فيه الريحة تاع خبي على يما، ما تقوليش اليما، يوصي ولادو بالكو يما تشوف ولا ما، فهمتني؟ كل حاجة ترجع للولد. ما تلعب، c'est un truc sacré. ما كانش حتى مرا ما تسوى العرق، pour ne pas dire autre chose، العرق اللي يخرج من يما ولا من بابا. كاين اللي تبات مرته تهضر له في ودنه، والله غير نقولوها بكل صراحة، لان النساء ماشي كاع، كاين هناك بعض النساء هما اللي يديروا هذه الفتنة، تكرهوا في خوه في باباه، يولي باباه باش يروح ليه والله العظيم غير يدي autorisation من عند مرته. لهذا احنا واش نقولوا؟ نعاودوا نولوا للعادات الجزائرية ونقولوا كل واحد في بلاصتو. وهذاك مسكين، هذاك اللي مشتاق سروال كما نقولوا حنا، كل دوره يحلوا، هذاك الله غالب عليه مسكين. شاف مرة جات منا مش نفهم مع يماه، وانا ديق لي هذيك المرة تقول لها يما، واش يما كنت هي يما بات بوازونيا وتوسيلها الاخر منايا. انا ما نخبيش عليك، j'ai 62 ans في عمري، يما نديرها في عينيا ونخبيها بشفر. donc وكثروا العرايس، ماهوش كيما تاع بكري كيما تاع دوك، وال moral تاع الانسان ولا على بالك ال moral تاع الانسان ولا مbranché مع ودنو، تسمى يسمع بك يبلع بك. donc le message اللي لازم يفهموه باللي البنات ما تزحفوش، البنات نخلوهم à part، النساء هادو لا لا، je suis désolée، c'est الولد هو اذا عق يماه، والمراة تاني اذا ما برتش باباها وناس دارها، c'est la même chose، كفه وحده، هو وليد الناس وهي بنت الناس. اذا حذاري ثم حذاري، الوالدين تاج فوق الراس.